مرحبا، كيفكن؟ اليوم رايحة أنا وسدن أوديها أسجلها بالمدرسة. ايه. متحمسة سدن؟ ايه. شو بدك تصيري السنة الجاي سدونة؟ بدي أصير صف أول. برافو، بدي إياكي أشطر وحدة بالمدرسة. okay. وهاي وصلنا، هاي مدرسة سدن. بتعرفي شو اسمها مدرستك؟ هي مدرسة قوزو قوس قزح بالعربي. بتعرفي بالألماني شو اسمها كمان؟ Regenbogen. شوفي شو حلو منظرها من برا. يلا خلينا نفوت. هون الأنسات عم يستنوكي. هلا طلعنا وخلصنا وسجلنا سدن. الأنسة كتير انبسطت من سدن، أنا سجلتها وهي راحت مع الأنسة. شو رأيك سدن؟ كتير حلو، كنت بدي حتى أضل. كنت بدك تضلي بالمدرسة؟ ايه. مستعجلة؟ شو حكيتي انتي والأنسة؟ نسيت. شو رسمتي انتي والأنسة؟ رسمت الأنسة، طلعت كتير حلوة وعجبتها. شو قالت لك؟ شون؟ شو يعني؟ يعني حلو. السنة الجاية رح أجيب لك، قبل ما تفتح مدارس، رح أجيب لك شنتاية كتير حلوة. شو بدك عليها يكون رسمة؟ إلسا. بدك إلسا، ورح أجيب لك كمان أواعي كتير حلوين وأقلام ودفاتر اللي بدك إياه. يلا امشي ماما سدوني. شوفي شو لقيت السلاش. يامي، خدي 2 يورو مشان تشتري. يلا. يلا روحي اطلبي من عمو انتي، أنا ما okay. رح أحكي. okay عمو، بدي استني لحتى يجي. okay. يلا تعا يا عمو سدن مستعجلة، إجا، قولي له. ماما، عمو بدي slush لونه أحمر من الفراولة. أعطيتي مصاري؟ ايه. يلا دوقي واعطيني رأيك. yummy. طيب؟ ايه. اشربي، دوقيني. يلا. لا تكوني بخيلة. دوقتك. yummy، كتير طيب طعم الفراولة عن جد. خلص ما عاد بدي، اشربي انتي يا عمري. yummy. عجبك؟ ايه. يلا. طب سدوني، بدي أسألك سؤال. شو؟ المشوار معي أحلى ولا مع بابا؟ قولي الصراحة، ما رح أزعل. والله انتوا الاثنين مشواركم حلوين. هلا نكون خلصنا، bye.